السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لباس عليكم بخير؟ كنتمنى تكونوا بالف خير ان شاء الله. وهذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله فيديو جديده في القناه، كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انكم تتابعوا الفيديو حتى الاخير. وبالنسبه للبنات اللي مازال ما تابوناش في القناه، يضغطوا على الزر ديال الاشتراك وزر ديال الجرس باش يوصلكم كاع الجديد ديال القناه. المهم البنات، هنا غادي نمروا للطريقه ديال تحضير لي طارطوليت معمرين بلا كريم باتيسيير منكهه بالفاني، والنصف الاخر منكه بالكراميل. كتجي زوينه بزاف البنات، غير تبعوا معايا حتى الاخر باش تشوفوا مرحله بمرحله. هنايا البنات في المقادير كنحتاجوا بيضه، نصف كاس زيت، نصف كاس سكر، ومبشور ليمونه، وغادي نضيف واحد القبصه ديال الملحه. هنايا غادي ناخذ واحد الاناء اللي غادي نشتغلوا فيه، غادي نديروا المبشور ديال الليمونه، غادي نديروا نصف كاس السكر، غادي نديروا ديك البيضه ديالنا. صافي غادي نحركوهم على هذا الشكل هذا. المهم بواحد السباتول ولا الفوي ولا يعني اي حاجه عندكم، كنحركوا على هذا الشكل هذا. صافي حتى كنحس يعني بهذيك سنيدق يعني ولات كتذوب معنا في هذا الخليط. صافي كنضيف الزيت، وغادي ناخذ انا هنايا الفوي، غادي نحرك به. هنايا البنات هاد العجينه ديال لي طاغط كتجي زوينه بزاف، يعني كتجي اقتصاديه ما فيهاش الزبده، وفي نفس الوقت كتجي زوينه، يعني كتجي يعني مهرمشه، يعني ما كتجيش قاصحه ولا يعني ما كتكلش، يعني كتجي زوينه. غير جربوها البنات، كتجي بحال يعني بحال العجينه ديال الصابلي، كتجي زوينه بزاف. صافي هنا غادي نضيف شويه ديال الخميره ديال الحلويات، الخميره الحمراء ايديال ولا ازا اللي عندكم. صافي غادي نعاود نحرك، وغادي نحيد داك الفوي، غادي نحرك دابا بايدي. كما كتعرفوا العجينه دي يعني لاباط بريزي ما كتحتاج اننا يعني ندلكوها، كنجمعوها غير هكا بالطراف ديال الاصابع حتى كتجمع. صافي كتولي حتى كنجمعوا العجينه وكتولي على هذا الشكل هذا. صافي البنات، انا غادي ناخذ هذيك العجينه وغادي يعني نشكلها على شكل دوائر. غادي نحسب يعني شحال ديال القوالب اللي عندي اللي خاصين بلي طارت، وغادي نقسم ديك العجينه على حساب يعني يعني العدد ديال هاد القوالب. صافي غادي ناخذها، غادي ندير ليها، غادي يعني ندير ليها هاد الشكل هذا. صافي كنلبسوها لهداك المول على هذا الشكل كما كتشوفوا. صافي وغادي نبقى مستمره يعني باش تنكمل كاع القوالب اللي عندي. صافي البنات، هنا بالنسبه لليمون راه دهنتهم بشويه ديال شويه ديال الزيت عفوا. واخا العجينه راه كتبان لكم هنايا ميدمه، يعني ما غاديش تلصق لينا واخا ما درناش الزيت، ولكن انا قلت ندير شي شويه، يعني ما تعرفيش شي وحده تلصق ليك ولا شي حاجه، يعني من الافضل نديروا شويه ديال الزيت. صافي البنات، هنايا كناخذوا واحد الفورشيط كنبيكيو بديك العجينه ديالنا، يعني باش ما تنفخش لينا حيت راه درنا فيها الخميره. كنديروها يعني كنتكوها بالفرشيط على هذا الشكل هذا حتى في الجوانب ديالها. صافي وكنبقى مستمر على هذا الشكل حتى كنكمل كاع يعني لي ميني طارطوليت ديالي، العجينه ديالي. وصافي غادي ندخلوها الفران اللي كنسخنو انا من الفوق والتحت، يعني على درجه ديال الحراره ديال 200. وكندخل يعني كنحطهم كنستهم هكا في واحد اللاطه اللي كتدخل الفران اللي كتجي على هذا الشكل هذا. صافي كما قلت لكم البنات، انا راني سخنت الفران، دابا غادي نديرهم يعني يتحمروا او يطيبوا. صافي فاش كيطيبوا البنات انا راه خرجتهم كيجيو على هذا الشكل هذا. انا تعمدت انني نخليهم هكا يتحمروا شي شويه باش يجيو هكا مقرملين، راه سخونين البنات. قلت نحيد شي وحده هكا باش تبان لكم. شتو كيفاش كتجي زوينه البنات هاد العجينه، غير جربوها راه كتجي العجينه كتجي ناجحه مليون في المية، وكتجي يعني بنينه بزاف.
صافي هنايا البنات غادي نمر دابا غادي نديمو ليهم من هادوك لي مول. شتو السهوله باش كيتحيدوا من لي مول، يعني ما كيلصقوش نهائيا. يعني العجينه ما يمكنش انها كاع تلصق، كيتحيدوا بكل سهوله واخا راه مازال سخونين. صافي البنات المهم انا غادي نديمو ليهم دابا وغادي نمروا باش نصيبوا يعني الكريمه اللي غادي نعمروا بها هاد لي طارت. بالنسبه للبنات لي طارطوليط راه يعني كاينين الانواع والانواع ديال الكريمات باش كيتعمروا، يعني بزاف. كاينه الكاناش، كاينه غير الكريمه هكا شونتيي ولا الكريمات الخفق، يعني كاين بزاف. كاينه لا كريم باتيسير، كاين اللي كيعمرها غير بالنشا وكاين كها. يعني الكريمات راه فيهم عدد كبير بزاف. المهم انا هنايا اختاريت لا كريم باتيسير درتها مع الحليب وسنيده والفانيلا. صافي وفاش درتها حتى تعقد خديتها وقسمتها في واحد جوج هكا جوج جبانيات بحال هكا. صافي ودرت وحده خليتها بالنكهه ديال الفاني، وحده زدت عليها النكهه ديال الكراميل، كتجي بنينه بزاف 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 البنات. صافي وغادي نحتاج ليهم البنات في التزيين الكريمه، وحده منكهه بالفاني وحده بالكراميل. وعندي هنا دوك لي سوريز معلبين حتى هما كيجيو زوينين في التزيين. وغادي نحتاج كاوكاو اللي درتو باش يتحمر، كاوكاو ايفيلي حتى هو كيجي حتى هو زوين في المنظر ديالو. فاش كديروه هكا من الفوق كيجي زوين. صافي وغادي نحتاج حتى السكر كلاصي كلمسه اخيره. هنايا غادي ناخذ واحد يعني واحد هكا الصحن اللي غادي نحضر فيه اللي غادي نقدم فيه هاد لي طارطوليط، هو اللي غادي نزين فيه. صافي لي طارطوليط ديالنا ها هما كيكونوا كيجيو على هاد الشكل هذا. غادي ناخذ انا باش نستغل يعني هاد الكريمه غادي ندير النص بالنكهه الكراميل والنص بالنكهه ديال الفانيلا على هاد الشكل هذا. صافي البنات راه كيجيو ساهلين ويعني ساهلين وكيجيو بنانين. صافي البنات هنايا غادي ناخذ دوك لي سيريز ديالي غادي نحطهم في الوسط، ولا من يعني التزيين راه كيبقى دائما اختياري لكم البنات، كل وحده يعني والطريقه باش كتزين. انا اختاريت انني نزينهم بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا. صافي المهم بغيتو ديروا هاد لي سيريز لتحت ولا بغيتو ديروهم حتى هكا من تحطوا تسبقوا يعني داك كاوكاو ايفيلي عاد باش ديروا دوك لي سيريز هكا كيعطيو من يضرب كما قلت لكم التزيين كل وحده يعني والطريقه ديالها والابتكارات ديالها والابداع ديالها في التزيين. صافي هذا ما كان البنات. صافي غادي نبقى مستمره انا تنكمل هاد لي ميني طارت ديالي ونرجع معكم ان شاء الله في الطريقه يعني في الشكل النهائي ديالهم، ونتلاقاو من بعد. صافي البنات هذا هو الشكل النهائي ديال لي ميني طاخ ديالنا، كيجيو بنانين بزاف. كنتمنى انكم تجربوهم وتردوا عليا في لي كومونتير. كنودعكم وكنقول لكم الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.